يبيعون ايوه على الحبيب الحنون اولا غني بلحن الحسون العصر حمام كاوي الجليل يلعلينا يا ضي وتمشي حمالة مطيومة يلعلينا يا ضي من باع الشعب الاصيل يا محلى اليوم الفضيل لولا تنبيح الغانمين يا ابو زياد ابو العين واصل الله يا ابو عمار والفي مع اهل الابرار زي ليس بكريم الزوار اي ونخبيها الليل نهار الابرار يا اهل الفخار العبد امام انصار I'm
العز وحمدان وقل نشهد الاجواب تبديها دماؤها عز العز وحمدان حراس الحوت القران يا دير الحلي وما بيت الحميره ولا في المرجلي احلى البطوب الغامر يلب الدرى الهيبر العز واحمد قام هاش النهب يمد الغداري والكرم الهيبر العز واحمد قام هاش النهب دام الكرمي والكرم يا بيت يا ابن الباح يا ابن مكرمي امجد ابو زياد قدامي ويا ابو اياد الليل ليل محطمي هاي دار العز واحنا رجالها بالشعر والالحان حلوه الترجمه هاي دار العز واحنا رجالها عاش الموازي زين بزين العرب يا هان الضيف الرحمن هان الضيف الرحمن وحن عليم الاحياء يا هان الضيف الرحمن يا هان باهي ابو سنان هان الضيف الرحمن هاي تفتيحه انه عنوان هان الضيف الرحمن يا احمد ابن اخي الامرسان هان الضيف الرحمن يا هان بين العيادات هان الضيف الرحمن والمزاري بدع الدهام هان الضيف الرحمن الحين حرام الصياح هان الضيف الرحمن يا عدم كل الاملاح يحدى السنة ويحدى الفلاح يا مرحبا للمحمدات اعوذ بالمراد احنا المخوان عالمواسي وعالم الهبان الضيف الرحمن الفوزي وين الجبان يا حل الضيف الرحمن عمد البعين مرسان وللعلم يا باب الملاح اعلم يا طيب الصباح الى حلف الطباش السلام اهي حلت بلاد الكرام عالم غارب دار الوئام انا الهطل الباب العبود اين الملا باقة الرود اهل الضيف الرحمن البارغ باشر يوم الطول اهل الضيف الرحمن المواسي والمجد طول للسواعب احلى الاصول الا كفر قلمان الدميل كفر من دلماع الطويل ايو الهم مدوطي بالليل ايو يغني معنا نجم السهيل عالمواسي وين سوطات وطاب ظن من لما اخوات الحفظ معانا العداد اهل الضيف الرحمن عيطوه بباب المكرمات اهل الضيف الرحمن ابو قاد وعالم عناد اهل الضيف الرحمن الى اهل الاحباب والباب الف وقعد العين غفان عم ابو عاطف يا عنوان يا قلبي يدفك للحنان عن عضيدي اهل الميدان يا رد بابك يا شعلان اي كان عندك مهوجان اوله للذكاء والبيان اهل الضيف الرحمن الليل عدلنا الميزان ويا اهل الضيف الرحمن عبيدنا يا ابو حنان اولى لغبيش نقول شعان الى عراب يميز فخمين اول ناصر يا غانمين فطور يكحلة العين الا طوبة غنوا الفنانين يوم اجمل شهر الطلحين انت ابو اياد الزائرين على الضيف الرحمن كلمة للعمام والزيادة على الضيف الرحمن ايوة غنى يا الزنبان حي عن الجيش يا مباشا قبل الحمى طيري مجدول مجدول وحي عن الجيش يا خبيش قبل الحمى طيري مجدول مجدول وطرش حطوا بعض بستان ويا الكرش زيدان يا عنوان ما كنا دماء وحطرعان وحان الريا نوح المحل وحان وحي عن الجيش يا خبيش قبل الحمى طيري مجدول مجدول وحمد المخرقات هذه الدينة ودنون وعجبت الجميلة وعكوا يا ينكان شبرينة طل الحبايب عنا وحانا وحانا وحيد عن الجيش يا خبيشي قبل الحنطة
صب الفنجان وهي الحي بحجيرات البدوه نحن في البسطاش انادي والليلين للسعادي انا جينا نلوح الايادي عينك رين وجوه الضيفان انا احلى وسهلا بساجور يلقى يا مبعث النور لا ما حط قلبي محصور بين الحسد والشينا انا ودينا على الربح انا الجدا طول العيني انا عيال كبير بعيني يا ام الطيبي والويتا يسخنين العرابي وعبلي نحن الحامي او كوكب والمنداوي بجودهم عندي برهان انا يا هذا بكل باب ضيوف لو قيات ولو الوف بطلنا الاحباب نشوف احيان ونحمل احيان او ننجينا في العباد مغاضوا مع اهل المكارم اي مع ما شد العزايم عطبنا والاحجاز انوار انا لطاع الشبل بندا من شاب ابن كفر مندا او لابو معصيب النهضة بشوف بحباب الخلا على احلى وسهلا بالجمعة الزيني بعيوني دمعة عيلوط بالوادي قلعة او عين ماهن يا عقبار انا هذا طوبة وديني هذا الناس الامين عز العالم يا سخنيني مر الليالي والزمان انا تحيا القش وتمشي حوف الصوبة وحوفيش مليحة والورد مزين الريحة او بعض الظهر البلبستان انا عند العناب وزياد عليكم الاعتماد للدكتور صالح شراب قلب العاشق والفهمان العم الداري غنانا الجيم الخرم بيجينا اي ابو زياد لقينا يا ابن بروح الحلف جينا انا والكمان الغربي ونامي عرجال الشرقية الهم الواجب علي احييهم عند الادوان يا ابو اياد اتمنى اي كل الحبايب ام اي هذا اليوم المستنى وعما بتغني بصار الحية بيوتك كلدية الاسلام ومسيحية الطاعة في المعروفية يا اهل الربع واهل الشارع يا عباد المعرابي اهلا باخواني واصحابي والعاصمي بالمهابي بالطوف بالكرم مليان انا مي العبث من طبعون اهل الدانة واهل الحوم دير المنزور الضيحون شرفونا بالاركان والخوالد الحب الليل زايد على عرادي والسواد او عن جرمان احنا شام ترشيح الاعبية والبسامة متاحية عاشف حنين الاعبية يا نور التقوى والايمان ارساج وموع المصطفى او دين ربعان المنافع او بعض المنزل الوفع او بعض المزيد العواء عاشق يا دامو حامد ابحان بارد ويا بارد والأديان أيوة زمعة كل الدين الليلي وكل الليلي
الله يحييها على كل ما شام بها رب السما بانيها على العدالة والإيمان. يا رب عيوني بتغنى كل الحبايب عنا جنة هالليل جنة عيب وجودك يا ابن سليمة على جنة هالليل جنة أغني يا موسى غني مرة منك مرة مني أو من خلى شاغ الضربة
طوب يدوم مجد الهيب طوب وحيا طوب العروب المتام يا I don't know.
مكان الحنين. أحيبا دي أسماء الرد الله أكبر كمان أحيبا دي أسماء الرد اللي يليق على كنا ونطلب عب كل الجبهات. اي احلى وسهلا لو ناديت
بتلقى خامس بتلقى بيت بتلقى خبز بتلقى زيت كل الحبايب سادات. انا نحنا جينا تنغني وحده الكرامه زي بني الواجب علي هني كل العشاير والسادات. انا غني بحضني فنك الليل بدي اسمع منك او يا موسى ما احمك الليل بتعطينا حياه. انا بعرف لا موسى حانون هذا الطيب من القانون لكن هنيني بجنون خلينا نعمل رايات. انا خلي جنودك براسك او بدي تدبك انفاسك او بدي استعمل احساسك اي من زمنك قوه وجمال. يا ابو حافظ عندك كلمه اتغني ومن فنك حكمه. انا بدي اغنى كم كلمه بظن حق الشايات. انا ناس بهالدنيا وافا او ناس بهالدنيا صافا او ناس مثل السلحفا او لكن تقطع مسافا. انا لما بتلقى المظاهر ما بتعرف بالدنيا تحاور اما اذا بنسمع الشاعر ابدو وقف حتى الدبابات. انا ناس بتعطي للايمان ناس بغني بالحنان ناس بغني للعرسان وبتبكي عالجنازات. انا صرنا نغني للعرسان بس القالب مش فرحان مليان بهم واحسان من اللي يشيل الاهم. انا حليني بانعاشي عندي عواطف جياشي مهما تتعلم فراشي اي ما بتسبوق الطيارات. انا كنا نغني العذابة يقولوا يا يما ويا با اليوم صرنا خطابة والبندانة العذاب. اي كلنا نقرا بالتاريخ والجامع ما بديني اخاني القاضي عند الشيخ اليوم الحكم للسدان. انا كنا في حكم الامجاد يعني لكبار الاجداد اليوم بتحكمنا بلاد وبكرة بتحكمنا البنات. او ناس بتودي اجيال بدها علم وبدها مال اللي ما بشوف من الغربال يا ابن عيونه معنية. انا كيف العالم يتكلم ولسان الكلمة ابكم صار الواحد يتقيم قديش بجيبوا نيران. اي حالي عم صيبتنا اي وتغيرت عادتنا يوم صار الساعة متنا قديش عنا سيارات. ولو نكشف بلاوينا بنهز الارابينا ما حد بيعلم فينا الا رب السماوات. انا غني المات المفيدي واسمع كلمات ورصيدي كان الحكي بالعقيدي واليوم قديش دولارات. انا بشوف الواحد بالحي رايح جايب عينه وضي احسابه من برا حي ولكن من جوا موال. انا موسى بغنى النجمة والنجمة بتلقص للكلمة والكلمة مليانة حكمة والحكمة كتبت موسوعات. انا كنا نطير وكنا نحوم صرنا نضرب على البوم خايف لا يجينا يوم ندفع ضريبة وخوات. وناس تدور على الواجب والواجب بده شوارب. ايوه الشوارب للواجب ايوه الطيب ايده محوار. انا كنا نعين القدير نحكم بشرع وضمير صار الانسان الصغير قائد على كل القوات. ايوه صرنا ندور على النخوي ايوه النخوي بدها قوه ايوه القوه بدها قهوه ايوه القهوه بدها دلات. انا يا ابو الحافظ انساني بعد الدنيا بختامي قرب يومي لقيامي مش غايل اربع علامة. هل بدها تقومي لقيامي لقيامي ضرب السلامي سلامي باخر ايامي. اي كلنا من الاموال هل من وين نجيب الحربة ولا السلاح الحربة شو بدها تساوي التربة على اسنان الجرافات. ايوه التربة عم نزرعها والامان نوقعها هيك الله يلنا وفقها مسكين الما بوفى رايات. انا قالوا العالم يا جاري كالغلاهم بالغاري البدو يجمع مصاري ضربوا على الامارة. انا والمصاري بالبنوك والبنك بدو اشكوك والعقل بدو سلوك. هذا من المعجزات ناس بتحيا في الخطر بالفقر ما بتنذكر وناس ترمي في البحر ليرات من الساكنات. يدور عبد الفقير بيطلع ابنك امير بيحترم الولد الكبير بيو عطول الساعات اللي رابع ربع الديدو لا يمكن يرضي فيدو بيصير يلوح بيدو اغني في شوح المساحة. انا ويلا بدك الهيمن ونعز الطيب محترم اي مي العطال الكرم خلي طيب
مريضك الغريبات كيف تعالج يعني مريض احكي لمحمد العارف استدعي البنت وطهوي بتروض كل الغابة انا ما حدا في مناضي كل واحد عامل للماضي ما ظنش انها ماضي حتى ضيعنا الزيتونة انا في حالة للعرض البيع ناس استكتاري تجميع تحضن لك حال وموضيع تنور عن كل شاشة انا والعالم بتريد فلوس حتى مرضى عن ناموس واللي بالسجن المحبوس عما بيدق الدقاه بده يرفع منخاره يتذكر لا جباره الله قادر بإمتاره ايه حبه تحت الوطايا انا ما بكبر الله واكبر الكل شي مسجل بالدفتر دنيا ما دامت لا عنطر وعلى لا حناس الزوار انا لا عنطر ولا هبلة ولا قيس ولا ليلى راحت بغداد ودجلة ودي مشفورة الفورات اي كل العالم يا سيدي يريد منك تحية يا من حلي او كل البعمة الجلامة اللي بيعمل مخارو الله بينزل مقارو والبد يعمل دارو بد يصول اخاك من كل بيتنفس من فوق راح العزم وراح الدوق كل ما بعطيش حقوق ربك منه اقواه قال النبي نبي امشي حسب الوصية واتعامل على النية النية موش تسمع الفرعون انا جننته في ناري واذا بتسمع القارون شعر بقد المصاري وبتسمع ابن ابليون لو تحطي ست امتاري ما بتفحل البطالون اشحال الكتفة والدرهم ابحادي تنقص رجل بس شوي تأنى بتأنى حس شوي الليل يحس حلال الفرحة عنا خوفي لي وزنك لي خس ويبن كفين الحنة الحنة علي يبن نسلس او مثل جوري والريحة ابو الحاطم ما خفيا بعد بسن الشباب صحيح هاي الفرحة بيتنور بين الناس الاطيابة لكن من داعي عنكر بين الناس الرحابة مضطر الليل يشهر او كل دام وسيف الرمان اي بكفيني عندي حشي عمل الدار وعندي بيت ما هي قصة للتبجيت عشينا اخب زوزين بعمره ما علت لهجي ولا عليها تحديت ولا مشيت بالعرجي اي ولا حجية عجيرة اما الله يرحمها امك رحم الله ابو كانت على صدر امك بحنان من السلوك بيت طيب لك عمك كانوا سنين اللي ربوك فصار بحالة اسمك او يسمعوا فمه فضاء اي المرأة يا بني كنز اللي بتحتال بينا المرأة يا بني كنز لما بتحتال بيها لما ما زوجها بتعزم تلقى الهم مراعيها لما ما بتقعد وتفز تجيب القهوة وتسقينا بتحنى النسب كله رز وتحتى من دار الخلة انا والمرأة بتتسمى حس كانت لعب العروبة لما تختل ابن تحس بميمون وبنوبة اما الام بتستفز انت بتخبر لعيوبة مكرم مرسيد استنزو اما ابو حافظ ميزان اي اما يا نسوان اليوم ما بتعرفتك لي جاجي الصبح بتقولك شالوم وعينها عالثلاجي كشرتها كائنها بوم زادت عمي وحجازي مجبور الزوج عصوم وحتى بشهر رمضان انا بنت اليوم انت الهانوم امتى النادي في التسليم فتحة تمشي تتلفون تحقد تخط طول الليل حق كل واحد الايفون قابل تمسك ونقوين هيك الناس شلون شلون تفسرها وتطلع غلطان اي نسوان اليوم تموتين كل ساعة بدها بدلي تعرفش القهوي والهيل يا وين القتل كقتلي بتصير الطارد بالخيل وعالشرطة رايح لحده عيشت العالم من وين عزب الله من السعدان مين الدكتور مراته هذا الزمان الاول اليوم بتحكم حياته ولما نادانه دندن بيحمل حال الناناته بالله وابنه الاول ايمون اش حاضراته اش حاضرون على النسوان او كان المرض بايده سيف والديري بعادتها
كان الرجل بيده سيف والديري بعادتها عنده هالقهوين الكيف بالطاب وبعقدتها نسوان اليوم التعليم بتعطينا بقصتها لما البيج عليه بالطيف بصبعه تبين كشرتها او عند ماء العاطف وصيف الا عتبان معمر ما في بيت يتعمر الا بجمال النساء بالاخلاق ينكبر شوف خولان الاصفر ولا الالعان الخمسه كيف الشعر اللي مكبر فيه الاثار الهندي ومني وانك كانوا نعمه كانوا يبنوا بيت وباب كانت شرف وحشمه كل ضايع على الخفيه يوم بتعمل لك رطمه تتعصب فينا يا شاب بتقول هساوي لحمي بتقول لك عنا بين الجار صار الواحد ما لا لونه ما في فحم على رأسه.